السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. سعيد جدا بلقائكم في حلقة جديدة. الخبر خبر عاجل. الفيديو انتشر بسرعة في مواقع التواصل الاجتماعي. غرق الشاحنات الجزائرية اللي كانت موجهة للأسواق الموريتانية، وكانت كما يدعي الإعلام الجزائري محملة بالمنتوجات الجزائرية لمنافسة المنتوج المغربي واحتكار المنتوج المغربي للأسواق الموريتانية والسنغالية. وكانت الانطلاقه ديال هاد الشاحنات هادو مرفوقه بحضور الوزير شخصيا، وزير جزائري، وزير التجاره ولا الفلاحه الجزائري، اللي عطى الانطلاقه لهاد الشاحنات هادو باش يشدوا الطريق ديالهم. وكذلك قال لك بانهم عطاو الاوامر للطائرات حربيه السخوي لحراسه هاد الشاحنات هذه. وقالوا كذلك بان هاد الشاحنات غتمر من نفس الطريق اللي مروا من هذاك جوج شاحنات اللي سوق الاعلام ديال كبرانات الحركي في قصر المراديه بانهم تلقاو قصف من سلاح مغربي متطور اللي انتج عليه مقتل 3 ديال السائقين مدنيين جزائريين. وقالوا كذلك بانهم غادي ينافسوا المنتوج المغربي في الأسواق الموريتانية. فهنا بداية من الأول النية ديالهم خبيثة جدا. النية ديالهم أنهم يستدرجوا المغرب المناوشات. فاللي وقع كما كتشوفوا في الصور وفي الفيديو ان هاد الشاحنات هذه جرفهم التيار، امطار غزيره انتج عليها فيضانات في الطريق اللي كيمروا منها هاد الشاحنات هذه. فما كان الا ان جرفهم التيار وان وغرقوا كما كتشوفوا في المقطع. اذا هذا ما يمكننا نسميوه الا عقاب من الله عز وجل الكبرانات الحركي في قصر المراديه على المؤامرات ديالهم ضد المملكة المغربية، على الدسائس ديالهم ضد الوحدة الترابية ديال المملكة المغربية، على كاع الدعم ديالهم لعصابة البوليزاريو. وهنا غادي نقول لكم بان صراحه المغرب عنده جوادو صراحه باش نكونوا واضحين. هاد الشيء اللي كيوقع لهاد الكبرانات وهاد المصائب الكحله اللي كطيح عليهم وهاد الهزائم المتتاليه اللي كيتلقاو والمغرب ما عندوش يد فيها. دابا الغريب في الامر ان المغرب ما عندوش يد، واخا هما مولفين اي مصيبه او كارثه كتوقع لهم كيلصقوها في المغرب وتيقولوا المغرب هو السبب. كما حاليا كتشوفوها فيضانات، تيار ديال الماء مجهد جر داك الشاحنات وغرقوا في الحرائق ديال القبائل. حرائق كلات الغابات ومناطق متعدده في منطقه القبائل المحتله. فقالوا بان المغرب واسرائيل هما اللي اتفقوا ودعموا حركه ماك وبعض المحسوبين على حركه ماك هما اللي شعلوا النيران في هذه المناطق هذه بدعم وتحريض من المملكه المغربيه واسرائيل. غدا نشوفوا شنو غيقولوا عاوتاني الابواق ديال العسكر الجزائري على هذه الفيضانات اللي جرفت ولا اللي جرت الشاحنات التجاريه ديالهم المحمله بالبضائع المتوجهه الى الاسواق الموريتانيه لمنافسه المنتوج الفلاحي المغربي الذي غزا الاسواق الموريتانيه والمالية والسنغالية بطبيعة الحال. فكنتظروا دابا عاوتاني الفيلم الجديد اللي غادي يديروه، الفيلم اللي غادي يوجدوا له كبرانات قصر المرادية بسبب هاد الكارثة هذه اللي وقعت لهم، وهاد العقاب من الله عز وجل على جميع المؤامرات ديالهم والدسائس اللي كيخططوا لها وكيحيكوها ضد المملكة المغربية. إذا واضح كل شيء من خلال المقطع اللي كتشوفوا. الشاحنات الجزائرية المحملة بالبضائع والمتوجهة إلى الأسواق الإفريقية لمنافسة المملكة المغربية غرقت في الفيضانات. غادي نشوفوا دابا
اشنو غيوقع من بعد؟ هما قالوا بانهم يعني باش ينافسوا المملكه المغربيه غادي يزيدوا يطوروا من المشروع، وغادي يطلقوا سلسله من القوافل ديال الشاحنات التجاريه المحمله يعني بالسلع والمنتوجات الجزائريه. واخا حنا كنشوفوا اصلا الاسواق الجزائريه تعاني من شح في المواد الغذائيه، سواء الزيت سواء السميد سواء البطاطا سواء الحليب. يعني لاحظنا بان الجاره الشرقيه كتعاني في المواد الاساسيه للعيش الكريم للشعب الجزائري. فكيفاش البلاد هي ما قادراش توفر حتى الشعب ديالها المواد الاساسيه باش يعيش، غادي تصدر منتوجات البلدان اخرى. ماده وحده اللي كنظن وانا على يقين ومتاكد انهم يعني يقدروا يصدروها وان دوك الشاحنات كاملين معمرين بها هي التمر. ربما التمر ممكن، اما شي ماده اخرى فالجزائر ماشي داك البلد المصنع او داك البلد المنتج اللي عنده منتوجات خاصه به غادي يصدرها لبلدان اخرى خارج المحروقات اللي هي البترول والغاز. يعني باش نكونوا واضحين، اذا هاد الكارثه اللي وقعت انا على ما اظن ربما تكون مدبره من طرف الكبرانات ماشي بعيد، وانهم هما اللي دفعوا لهاد السائقين هادو باش يمشيو في اتجاه التيار باش تجرفهم المياه يعني ديال الفيضانات، ويخرجوا عاوتاني يقولوا المغرب هو السبب والمغرب هو اللي كيتآمر مع اسرائيل على الجزائر لاضعاف الجزائر. ولكن الجزائر قوه ضاربه وقوه اقليميه، وما يقدرش المغرب واسرائيل بالتآمر ديالهم انهم ينالوا من العزيمه والقوه ديال الجزائر القويه بشعبها وجيشها. الاسطوانه المشروخه اللي موالفين كبرانات الحركي في قصر المراديه كيروجوا لها وكيسوقوا لها وكينعسوا بها يعني الشعب الجزائري، وكيقدروا انهم يسوقوا البروباغندا ديالهم ويخليوا الشعب او بعض من الشعب الجزائري يصدق هاد يعني الاكاذيب ديالهم والاشاعات اللي كيروجوا لها في الابواق الاعلاميه ديالهم. وكتعرفوا بان كبرانات الحركي كيسخروا الابواق الاعلاميه ديالهم ومجندين يعني الاعلام بواحد الطريقه كبيره، ومسخرين ميزانيه ضخمه من خزينه الشعب الجزائري للاعلام باش يهاجم المغرب، وباش اي كارثه او مصيبه وقعت للجزائر يلصقوها في المغرب. فاحنا استباقا لهذه الامور هذه اللي غيخرجوا بها لاننا ولفنا بهم اي مصيبه كيلصقوها في المغرب، فكنخرجوا اولا باش نضحضوا هاد الادعاءات اللي هما اصلا كيوجدوا لها بحكم اننا صافي حفظناهم. اي كارثه كتوقع فرا السيناريو اللي كيطبخوه تيكون موجه مباشره للعدو الكلاسيكي كما قال شنقريحه اللي هو المغرب. دابا غيبقاو يروجوا الخطاب الكراهيه والخطاب ان المغرب العدو الكلاسيكي، والمغرب اللي عنده مصلحه في هذه الفيضانات انهم ياخذوا الشاحنات ديالنا المحمله بالمنتوجات الجزائريه. المغرب هو من يضع العراقيل امام يعني تقدم وتطور الجزائر القاره. هذا هو الخطاب اللي كيسوقوا له دائما وابدا. وانتظروا يعني هاد الاخبار هذه، وانتظروا هذا الخطاب هذا غدا ان شاء الله من طرف الاعلام والابواق ديال كبرانات الحركي بطبيعه الحال كما تعودنا عليهم وكما موالفين. اذا هذا عقاب من عند الله عز وجل وليس للمغرب دخل فيه بطبيعه الحال. الفيضانات اغرقت الشاحنات المحمله بالمنتوجات الجزائرية لمنافسة المنتوج المغربي في الأسواق الإفريقية عقابا لكبرانات الحركي على الدسائس والمؤامرات ديالهم. وصلنا لنهاية الحلقة، إلى اللقاء في الحلقة القادمة، مع السلامة.